دونك الوطني نظام الشيما عندنا 10 بحال اللي كنا راسمين في الكور. ها هو عندنا ان سوليد هنايا، ها هو عندنا هنايا لاكس دو روتاسيون اكسيتيرا. دونك ديما نايس مسيو، مرحبا نايس من برشيد. للناس ديال برشيد، الناس ديال برشيد وكاستوس، كاستوس اخويا ومدام تيتي ودرب لي هودي وشنو اخر باش نتفكر لك ياك ولا لا. الناس ديال برشيد وكاستوس. سكوت السات، انا ساكت، انا ساكت اخويا. اسمح لي، اسمح لي اخويا. يلا سيدي مشينا. Donc عندنا les études dynamiques et énergétiques des systèmes mécaniques des différentes situations permettent la détermination de quelques caractéristiques du système étudié et de suivre son évolution temporelle. Le but de cet exercice est d'étudier deux situations mécaniques indépendantes. On néglige tous les frottements et on prendra G égale à 10 mètres secondes moins 2. Les poulies jouent un rôle principal dans un certain nombre d'appareils mécaniques et électromécaniques en particulier. Les grues pouvant soulever des charges trop lourdes qu'on ne peut pas soulever manuellement ou à l'aide d'appareils traditionnels. On modélise une grue par une polypée, par une polypée homogène de rayon R, susceptible de tourner autour d'un axe horizontal delta. Donc, عطانا الأستاذ بأن هذا هو le sens positif. مزيان. Fixe confondu avec son axe de symétrie et un solide S1 de masse M1. Donc, là, il y a de masse M1. Alors, relié à la poulie par un fil inextensible. Un fil inextensible. درنا في الكور. ماشي ne glisse pas. De masse négligeable. Passant sans glisser sur la gorge. De la poulie au cours du mouvement. Désigne le mouvement. J delta désigne le mouvement d'inertie de la poulie par rapport à l'axe. La poulie tourne sous l'action d'un moteur. حيت ميمكنش تهز لينا هذا. دابا هنايا عندنا ان اكس dirigé vers le haut. هنا عندنا ان اكس dirigé vers le haut. ها هو. ها هو. اللي عنده او ديالو هنايا وهو سميتو زد. هذا بطبيعة الحال غيكون طالع vers le haut. حيت هذا بغات تطلعو. دونك ميمكنش تيطلع بوحديتو، مع ذلك كان عندنا موتور بلاصه هنايا. ان موتور كيتورن كيدور لينا هذا من اللور مثلا، كيدور لينا لابولي باش غادي يطلع ولا كيطلع. متفقين؟ حيت هي كاينين دو موفمون، سوا غنطلقو لو سوليد يهبط ويدور مع لابولي، سوا لابولي غنسخو فيها الموتور وغطلع لنا لو سوليد. هذا هو لو كا ديالنا. يعني كاين عندنا ان موتور عقل دو كوبلمون d'un moteur lui communiquant un couple moteur de mouvement constant. هو داكشي. On repère la position de G1 à l'instant T par l'ordonnée Z. En appliquant le deuxième loi de Newton, la réaction de Tada montre l'AIBA. Montre l'AIBA. Donc on montre داكشي. علاقة خاصنا نبينوها. علاقة خاصنا نبينوها. تمشيو نبينوها. صنت ليا مزيان. عندنا جوج أسئلة تما. السؤال الأول هو هذا. كنديرو السيستيم إيتيودي. Système étude. Le système étudié de شكون هو la poulie. P. Bilan des forces. Bilan des forces. 2 points. C'est-à-dire que la poulie se met à combien de forces? En ce moment, se met à 3 forces. أول force شكون هي؟ se met à 4 forces. أول force شكون هي؟ هي هاد T. ثاني force شكون هي؟ هي هاد بي. ثالث فورس شكون هي؟ هي الار دلتا. ورابع فورس شكون هي؟ هو لو كوبل. كنقولو كوبل موتور. 4. دونك اول حاجه عندنا شكون هو؟ بيلون دي فورس درناها. اول حاجه عندنا شكون هي ار دلتا. تنكتبها هي الاولى هاي. من موراها عندنا بي، من موراها عندنا تي، من موراها عندنا سي ان. كوبل موتور. تيك باك تيك باك تيك باك تيك باك. هذا شكون هو؟ رياكسيون دو لاكس.
réaction de l'axe. Réaction de l'axe. Je mets axe, axe delta. واو. هذا شكون هو؟ 100 poids. هذا شكون هو؟ 100 poids. هذه شكون هي؟ tension. Tension du fil. Tension du fil. هذا شكون هو؟ couple moteur. Couple moteur. On applique la relation fondamentale de la dynamique. العلاقة الأساسية للديناميك. اش كتقول لينا؟ لا somme ديال لي مومون بارابور او دلتا ديال لي فورس اكستيريور تتساوي شكون؟ جي دلتا فوا تيتا دو بوان. شكون هما هاد الناس هادو؟ هما هاد الناس. كوبل موتور ما كيتمثلش، ميمكنوش تيتغوبريزونطاش. ما عمر كوبل موتور كيتغوبريزونطا. ما كيتغوبريزونطاش. ناري اخويا على القلوبه. ناري اخويا على القلوبه. ناري. واخا. دونك شنو عندنا هنايا؟ عندنا لو مومون بارابور او دلتا ديال من؟ ديال بي زائد المومون بارابور او دلتا ديال من؟ ديال ار دلتا زائد المومون بارابور او دلتا ديال من؟ ديال تي زائد لو مومون ام تيساوي جي دلتا فوا تيتا دو بوان. هذا ماشى هذا ماشى. علاش؟ كوبلاكس. كوبلاكس لي دو فورس كوبلاكس كيدوزو من لاكس. ها هو لاكس عندنا هو هذا دلتا. اش غيبقى ليا؟ غيبقى ليا المومون بارابور او دلتا ديال من؟ ديال تي. تي كتهبط ولابولي كدور الفوق. دونك غيكون عندنا ناقص تي فور لا ديستونس. شكون هو البيربونديكولار دابا؟ طق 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 طق. شكون هو ار. يعني غتكون ناقص تي فوا ار. مزيان. دونك هادي غنسميوها ايطوال انا وياك. غنغومبلاسيو في ايطوال. اش غيولي عندك هنايا؟ ناقص تي فوا ار زائد المومون اللي عندنا ام ام تيساوي جي دلتا. جي دلتا واقيلا عطاوه لينا. ما عطاوش لك. غتخليه جي دلتا فوا تيتا دو بوان. غتقول لي يا استاذ باقي ما وصلناش. واخا. غتجي هنايا غدير هكا. غتقول استاذ فيل انكستونسيبل. فيل انكستونسيبل تيعطيني الحق نكتب بان ا تتساوي لنا ار فوا تيتا دو بوان. بمعنى ان تيتا دو بوان كتساوي لنا شكون؟ ا على ار. تنشدو هذا تنعوضوه هنايا. اش كيولي عندك؟ ناقص تي فوا ار زائد المومون بارابور ديال ان تيساوي جي دلتا فوا ا على ار. كنأطر هاد العلاقة كنسميها الفا كنبعد منها. انا خصني ندخل دي دوني ديال اس. صافي ام ان كاينه في ليكسبرسيون. ام ان كاينه في ليكسبرسيون ما كايناش هنا. خصها تدخل. تنخلي هادشي هنايا وكنمشي ناخد عاوتاني كندير نجيمه ولا شي تخربيقه وكندير عاوتاني السيستيم. كنمشي ندرسو دابا هادو سيستيم اس. ندرسو هادو. تنمشيو ندير دابا السيستيم ايتوديي اللي كما كنجري. نعاود ولا نمشيو شويه ولا. دونك عندنا هنا اس. راه ما كنحسش براسي حتى نلقى راسي في 300 كيلومتر خطا. ماشي مشكل. دونك بيلون دي فورس. بيلون دي فورس. دابا هاد لو سوليد هذا شحال كيسمي دو فورس؟ سمي دو فورس. شكون هو؟ عنده هنايا تي بريم وعنده هنايا بي. دونك غنكتبوهم هنايا. عنده بي ديالو وعنده تي بريم ديالو. طق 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 طق. تي ديالو شنو سميتها؟ سميتها 100 بوا. تي بريم شنو سميتها؟ سميتها طونسيون دو فيل. اسكو وقع لك كتبقى لي ترانسلاسيون. يعني غنخدموه بدوزيام لوا دو نيوتن. غنخدموه بالدوزيام لوا دو نيوتن. Donc, dans un repère terrestre galilien, on applique la deuxième loi de Newton. أنا غنمسح هادشي. غنمسح هادشي. خليو الشيمة. غنمسح هادشي. Donc, on applique la deuxième loi de Newton. La deuxième loi de Newton. Deux points. شنو عندنا؟ عندنا P plus T prime تيساوي لنا M à G. غنديرو projection. Projection sur OZ.
غتبروجيتي هادشي على او زد. ياك ما نوقف واخا. المهم هداكشي اللي فيه مشاكل غنحاول ما نمسحوش باش الا كانوا الاسئله نجاوب عليهم. فوالا دونك بي مع زد متعاكسين، دونك ناقص بي تي بريم مع زد بحال بحال، دونك زائد تي بريم كتساوي لنا ام فوا ا جي اللي هي ا زد. دابا انا غنجبد تي بريم، تعلم ديما سير جبد تي بريم، صافي سير جبد تي بريم. غنجبد تي بريم شنو غتولي عندك؟ هي ام فوا ا جي زائد ام فوا جي. جبت هادي هنا هاي. شنو غتفكر عاوتاني؟ غتفكر واحد الحاجه اخرى. شكون هي؟ فيل دو ماس نيغليجابل. فيل دو ماس نيغليجابل شنو غيعطيك؟ على ان تي بريم كتساوي تي، غتهز هادشي من هنا غتعوضو هنا صافي. دونك دائما كنخدمو بسيستم اللي تيدور، كنحطو ليه المسائل ديالو كنأطروها وتمشيو نشوفو داك السيستم اللي فيه ترانسلاسيون، كنقلبو على التي تعقل، كنقلبو على لا طونسيون دو فيل حيت هما اللي كيتساواو، كنجبد منو لا طونسيون دو فيل كنعاود طلع جبد عوضها هنا ديما دائما ودوما. دونك غنمسحو هادشي هنا مشى ديما ندير مشى. دونك دابا الفا دوفيان دونك ناقص هادشي ام ا جي زائد ام جي لو تو فوا ار زائد لو مومون ام تساوي جي دلتا فوا ا على ار. مشهور هادشي هذا غيعطيك ناقص ام ا جي ار ناقص ام جي ار زائد المومون ام كيساوي جي دلتا فوا ا على ار. هذا اللي فيه ا غنديو لهاد الجي باش نجمعو ا بوحديتهم، باش نجمعو ا بوحديتهم صافي. صافي ما تقلقش. دونك غنزيد نمسح خاص واخا بلاتي نسولكم بلاتي نسولكم جريت واحد شويه ياك. يلا اللي عنده شي سؤال يقول لي شنو واقع عليه. ما كاينش مشكل. ميدوزا انيس كاينش مشكل. اش هاد الشي اخويا مالك؟ علاش تي كتساوي تي بريم؟ وحبيبي اخويا راه حنا قلنا بان ملي تيكون عندنا في انكستونسيبل تي اللي من هنا كتساوي تي اللي من هنا، قلناه في الكود قلناها. نايس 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 صافي. غيتا تي كتساوي تي بريم حيت عندنا في الانكستونسيبل داكشي باش كيجر من الفوق وداكشي باش كيهز من التحت. الصورة تقتل وياه اختي راه ما كنحسش براسي والله ما كنحس. المهم انا وقفت. نعاودو واخا ماشي مشكل. نعاود شويه انا نعاود دونك هذاك الشيء كنمشيو هنا راه عادي سيستم ايتيدي وكذا كذا. جينا كنقلبوا على المومون ديال كل واحد. حسبنا المومون ديال بي زيرو حيت كوبلاكس، ار دلتا زيرو حيت كوبلاكس. غيبقى لك المومون ديال تي والمومون ديال الموتور. المومون ديال تي هو ناقص تي فوا ار. علاش؟ لان جريتي تي من هنا لابولي غدور في لو سونس انفيرس. المومون ديال ام ما تبدلش، عاودتو في العلاقه ايطوال. في الانكستونسيبل كنحتاجوه باش كنديرو لا ريلاسيون ما بين لي غروندور اللي كاينين في ترانسلاسيون مع لي غروندور اللي كاينين في الروتاسيون. انا تيتا دو بور خصني نتهنى منها، خصني نجري عليها. دونك جبدتها من في الانكستونسيبل كيقول لي ان ا كيساوي ار تيتا دو بور، كيعطيك في الانكستونسيبل كيعطيك ثلاث العلاقات. زد كيساوي ار تيتا، في كيساوي ار تيتا بوان، و ا كيساوي ار تيتا دو بور. هاي جبت منها تيتا دو بور عاود ثاني. هاي بعت مشيت سيستم ايتودي دابا اس خونا قال لي واحد الولد علاش لابولي كنديروا ليها الغولاسيون فوندامونتال. اي الناس اللي كيدوروا كنديروا لهم غولاسيون فوندامونتال دا ديناميك، والناس اللي كيتوقع عليهم ترانسلاسيون كنديروا دوزيام لوا دو نيوتن. ها دوزيام لوا دو نيوتن عنده جوج بروجيكسيون على او زد. هذا معاكس مع هذا ناقص بي بحال هذا بلس بي. طق خرجت هاد تي بري. قالت لي واحد البنت علاش عندنا هذه علاقه كي يكون عندك ماس فيل دو ماس نيغليجابل عرف بان التي اللي من هنا راه هي التي اللي من هنا.
بلانتونسيتي بحال بحال. دونك هزيت هاد ليكسبريسيون اللي عاودتها طق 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 سي د لا كويزين وصلت هنايا. صافي هادشي اللي كاين. دونك عدنا غنكمل دابا انا غنكمل هادشي باش نوصل للميم فورمول. دونك شنو غنلقاو؟ غنجمع لي زاب بوحديتهم دونك نهزو هذا من هنا نحطوه هنايا. شنو غادي يولي عندك؟ غادي يولي عندك هنايا جي دلتا على ار في ا. غير بغيت نكتبهم انايا على اليسار. صافي غنجي حدا هذا. شنو غيولي عندك؟ زائد ام فوا ار فوا ا. وغيبقاو لي هاد الجوج. شكون هما هاد الجوج هادو؟ هو المومون ام ناقص ام فوا جي فوا ار. غنعمل هنايا بأ. غيبقى لي هنايا ا فاكتور جي دلتا على ار زائد ام ار تساوي المومون بارابور المومون ديال ام ناقص ام فوا جي فوا ار. ام ناقص ام فوا جي فوا ار. دونك دابا الأ تساوي لو مومون موتور ناقص ام فوا جي فوا ار. لو تو على شكون؟ على جي دلتا سور ار زائد ام فوا ار. تنقل بان ليا بان داك الار ما كاينش. غنضربو الفوق والتحت في ار. غنضربو هنايا في ار ونضربو هنايا في ار. شنو غيعطيك هنايا؟ لتحت غيعطيك هنايا جي دلتا زائد ام ار او كاري والفوق غيعطيك لو مومون ام فوا ار ناقص ام فوا جي فوا ار كاري. السلام عليكم. هادي هي هاي هاديك هي الحساب صابون. صافي راه نحلو لي كومونتير. صافي شكون عنده شي سؤال؟ واحد اختي مزيان. شكون عنده شي سؤال؟ ما كاين حتى شي سؤال. هاد الوطني ما زوينش. وما نعرف كل واحد عاوتاني سير للدار وعاود هادشي بشويه لك. الكوريكسيون انت صورتيها عاود هادشي بشويه لك. اللي ما صورش يشد عاوتاني اللايف يعاودو يمشي يعاود. الله يسخر. السلام عليكم. الله يعاون. دابا لا دوزيام كيسيون. عطانا بروف بان فواحد جوج. عطانا بروف بان زد تيساوي ليا 0.2 فوا تي او كاري. وطلب منا نحسبو لو مومون بغا جي دلتا. دابا جي دلتا ممكن نحسبو من هنايا. هادي عندك ما عندكش هذا. دونك بغيتي تحسب جي دلتا خص يكون عندك هذا ملي غتجيبو من ديريفي دو فوا ديال زد. صافي غديريفي زد النوبه الاولى دي زد سور دي تي. شنو غتعطيك؟ 0.2 فوا 2 فوا تي. غديريفي دوزيام فوا دي كاري زد سور دي تي كاري. شنو غيعطيك؟ يعطيك 0.4 متر سكوند موان دو اللي هي شكون؟ اللي هي ا. زوج قلب داكشي وجبد جي دلتا. السلام عليكم. لابارتي ديال الوطني سالات فيها البوطاسيون سالات. حطات مره واحده حطات بهاد الطريقه وسالات. وبيني وبينك هاد الهضره راه هاد لا كيسيون هادي دو كيسيون راهم ساهلين. غنحط لكم في جروب فيسبوك واحد 4 ديال التمارين د روطاسيون. سميمو تبع معايا. دابا غنشدو هاد العلاقه. شنو غتقول بان جي دلتا زائد ام ار او كاري اش كيساوي ليا؟ تيساوي ليا ام فوا ار ناقص ام فوا جي فوا ار كاري لو تو سور ا. اذا بغيتي جي دلتا شكون هي لو مومون ام فوا ار ناقص ام فوا جي فوا ار كاري سور ا ناقص ام ار او كاري. تيكفي انك دير ابليكاسيون نيميريك كلشي عندك وما تنساش كيلوغرام متر كاري. سال الوطني سال الدرس. ابليكاسيون اون بريف ديال الكور د روطاسيون فاسيل ماسيل. شكون اللي عنده شي سؤال نختمو به الحصه؟ شكون اللي عنده شي سؤال نختمو به الحصه؟ شكون عنده شي كاسيون؟ رانيا مزيان. دونك امين كريم
هادشي ناضي صافي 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 سير دابا التمارين د روتاسيون